نستعيذ بالله. وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم. علم الظاهر علم الباطن، لأن لكل ظاهر باطن. طبعا. مثلا نقول بأن الخضر هو الراسخ في العلم، والموسى ليس عنده يعني الرسوخ في العلم. سيدنا موسى هو مظهر علم الظاهر شريعة. سيدنا خضر عليه السلام مظهر علم الباطن، مع اللي مضمر غميق. سيدنا موسى يرى وجه سيدنا خضر، يعرف تحت هذه الجبال أو تحت البحار. حكم الشريعة في الظاهر، حكم الطريقة في الباطن. في هذه القضية مولانا سمك المطبوخ يعني عند يوشع، يعني شنو علامة أي شيء؟ سمك المطبوخ يعني يسير إلى البحر، يعني سمك مطبوخ ميت ويحيي ويتصب إلى البحر. استغفر الله، استغفر الله. لأنه جعل الله جل وعلا علامة. هل بدون كان سيدنا موسى يريد أن يجتمع برجل اللي علمه أكثر منه، يعني ممكن أن نقول مثلا تفاوت أو فرق بين علم موسى وعلم خضر مثل تفاوت بين الموت والحياة؟ مش من هذا القبيل، لكن هو الأول والآخر والظاهر والباطن. بعضهم مظهر الظاهر، بعضهم مظهر الباطن، لأنه مش كل شيء في الظاهر في باطن كمان. باطنه غير ظاهره. هذه الجبال من البعد يرى منظر غير هذا المنظر، وقت دخلنا نرى منظر مش مثل ما نراه بأول الجبال. الله جل وعلا جعل سراي الشريعة أو سراي الحقيقة، ظاهره شريعة وباطنه طريقة. يرى سراي من ظاهره غير الصورة، وقت دخلت جواته ترى أمرا آخر. الله جل وعلا جعل علامة وصول سيدنا موسى أن يلتقي برجل هل علمناه، يقول جل وعلا علمه من علم اللدن، من لدنا علما. وصار علامة كذلك خالقا للعادة أنه أحيا الله سمك مطبوخ وتركه أن ينزل إلى البحر، فتشوف ما وجد. عرفوا أنه وصلنا المقصود حيث أشار علينا
سمك مطبوخ أحياه الله ووجد سبيله في البحر. ممكن أن نستفيد من هذه الكلمة سبيل، يعني للسمك تكون سبيلين، إما أن أكله موسى ويوشع هذه سبيل إلى فم موسى وطبعا إلى النهاية، وسبيل آخر إلى البحر. يبعد أن نلاحظ هذا الأمر بهذا الأسلوب، لأنه ما أكلوا، لكن قصدوا أكله. السمك مش سبيل الأكل، يعني سبيل الحياة، واتخذ سبيله إلى البحر. إنه البحر يشير على حياة السمك في البحر مش خارج البحر. وإذا صار هناك أمرين كذلك، سمك لو مش مطبوخ كذلك ما في حياة. إذا ضمينا عليه مطبوخ كمان صار أضاف مضاعف، وأظهر الله جل وعلا قدرته أنه سمك مش بس يعني مطروح من البحر، ولكن كذلك مطبوخ وأحياه الله. كان بدون طبخ شيء ومطبوخ شيء آخر. أول الأمر وجد سمك طريقه إلى قبل أن يطبخ، أصبح غير مطبوخ سمك عادي. من هناك وجد طريقه إلى البحر كمان، صار يعني خالقا للعادة، إشارة لقدرة الحق جل وعلا. وإلا ما كان، إذا ما يشير له سبيله ما كانت السمكة أن تجد سبيله إلى أصله، هل أصله في البحر. مطبوخ أبعد، لو رجعوا إلى البحر أن يكون حي مثل الأول، لكن وجد سبيله أول الأمر أن ينقلب إلى السمكة اللي مصروف من البحر، ثم من هناك وجد سبيله إلى أم بحر. وإلا أول الأمر ما كان يعني يلاحظ عقل الإنسان، ما عنده هذا الملاحظة أنه سمكة مطبوخة ينزل البحر ويحيا. لكن أول الأمر صار ني نسبته للبحر أحسن بكثير، أسهل قدرة الله. هذا الأمر لسيدنا موسى. سيدنا موسى تعجب، يعني أخذ أول علامة أنه هل أنت بدك تلاقيه وتجتمع معه، أمره عجيب كأمر هذا السمكة. لا تتعجب الله الله من كلامه، من أمره. الله الله أشار تحضيرا لسيدنا موسى لمقابلة سيدنا الخضر. الله الله وإلا ما كان يمكن. درى أنه هل أنا ألاقيه صفاته كذا وكذا. نعم. هو
مثل هذه السمكة اللي وجد طريقه سبيله إلى البحر ها سيدنا خضر ها كذلك يمكنه أن يجد سبيله في بحر القدرة إلى بحر العلم. الله الله علم الله جل جلاله اللي علمه ربه حق. من لدنه. نعم. هذا ما يمكن لكل أحد. هذا يعني خارقا للعادة في الغاية. نعم. مع أنه سيدنا موسى بشر تقربه زلفى من حضرة الحق جل وعلا هذا أمر عظيم. نعم. حتى يعلمه ربه من لدنه علما. نعم. وجد طريقه سيدنا الخضر. نعم. تعليما لسيدنا موسى. نعم. لا تظن هو مثل حكايتك مستوي. إذا استوى الرجل يعلمه ربه علم اللدن. الله. مش مستوى ما في. خوش باش ليكون هناك. هل يقال للبحر سمك؟ يقال للبحر سمك؟ نعم. لا. الله. يقال للسمك بحر؟ لا. لكن بحر يحتوي لا حد ولا يناد أجناس من المخلوقات. بنظر للمخلوقات نحن ما نقول هذا سمك. هذا البحر ما فيه. أصبح سمك بحر. نعم. ولو شكله أمر آخر. الله. لكن نسبته للبحر. بدون بحر هذا السمكة ما له حياة. صح. كل الأكوان في بحر القدرة. إذا ما في القدرة ما يصير أي شيء. نعم. صار منسوم عوالم في بحر القدرة. نعم. ولا يقال عينه أو غيره. لا. كيف عينه وغيره؟ نعم. إذا عينه يقول سمكة بحر أو نقول بحر سمكة ما يصير. الله. لكن سمكة لا عين البحر ولا غيره. الله أعلم بالصواب. فاتحة. يا رب علمنا ما ينفعنا. فهمنا الله. إمام الزمان سر الورع من فتح بعد شيء. هل أن رشيت هنا شيء مثل هذا يشبع كل المخلوقات. يا رب. الله أكبر. نأكل جعنا. الله أكبر.